السلام عليكم وأسعد الله مساءكم. نشر ناشط على منصة الفيسبوك صور أقل ما يقال عنها أنها صادمة لميكانيكي سيارات عثر على كومة شعر امرأة داخل مدخنة سيارة معطلة في إحدى الولايات الجزائرية. وقالت المصادر أن الشعر ربما تم استعماله في السحر والشعوذة والعياذ بالله، وتم إخفاؤه داخل مدخنة السيارة حتى لا يتم العثور عليه. وفي سياق متصل، تضمنت تعديلات قانون العقوبات الجزائرية الواردة في الجريدة الرسمية مؤخرا عقوبات مشددة ضد كل شخص يتخذ من أعمال السحر والشعوذة مهنة له، وكل من يمارس عملا من أعمالها بغرض الحصول على منفعة مادية ومعنوية، لتتضاعف تلك العقوبة إذا ترتب عن أعمال السحر والشعوذة ضرر جسدي أو معنوي، وقد تصل إلى سنوات طويلة.